الله أكبر. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. بسم الله الرحمن الرحيم سبح اسم ربك الأعلى الذي خلق فسوى والذي قدر فهدى والذي أخرج المرعى فجعله غثاء أحوى سنقرئك فلا تنسى إلا ما شاء الله إنه يعلم الجهر وما يخفى ونيسرك لليسرى فذكر إن نفعت الذكرى. الله سمع الله لمن حمده. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. بسم الله الرحمن الرحيم قل يا أيها الكافرون لا أعبد ما تعبدون ولا أنتم عابدون ما أعبد ولا أنا عابد ما عبدتم ولا أنتم عابدون ما أعبد لكم دينكم ولي دين. الله سمع الله لمن حمده. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين.
بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. الله سمع الله لمن حمده. اللهم اهدنا فيمن هديت وعافنا فيمن عافيت وتولنا فيمن توليت وبارك لنا فيما أعطيت وقنا واصرف عنا شر ما قضيت فإنك تقضي ولا يقضى عليك إنه لا يذل من واليت ولا يعز من عاديت تباركت ربنا وتعاليت. نستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم ونتوب إليه. يا حي يا قيوم برحمتك نستغيث أصلح لنا شأننا كله نرجو رحمتك فلا تكلنا إلى أنفسنا طرفة عين. يا رحمن يا رحيم يا حنان يا كريم يا منان يا عظيم يا رحمن يا رحيم يا قدوس يا سلام يا مؤمن يا مهيمن يا مؤمن يا مهيمن يا عزيز يا جبار يا متكبر يا خالق يا بارئ يا مصور لك الأسماء الحسنى. يا عزيز يا حكيم يا عزيز يا حكيم يا عليم يا عظيم يا عليم يا عظيم. أنت عليم بذات الصدور يا شافي أيوب اشف مرضانا ومرضى المسلمين والمسلمات أذهب البأس يا رب الناس واشف أنت الشافي لا شفاء إلا شفاؤك شفاء لا يغادر سقما لا شفاء إلا شفاؤك شفاء لا يغادر سقما. يا ربنا يا مولانا يا ربنا يا مولانا ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. يا وهاب يا رزاق يا فتاح يا عليم يا وهاب يا رزاق ارزقنا وأنت خير الرازقين. اللهم لا تسلط علينا من لا يرحمنا اللهم لا تسلط علينا من لا يرحمنا. اللهم إنا نجعلك في نحورهم ونعوذ بك من شرورهم. اللهم إنا نعوذ بك من الحاسدين والساحرين. اللهم إنا نعوذ بك من الحاسدين والساحرين. اللهم أدخلنا برحمتك في عبادك الصالحين.
اللهم لك الشكر ولك الحمد، اللهم لك الشكر ولك الحمد، اللهم لك الشكر ولك الحمد، اللهم لك الحمد ولك الشكر، اللهم لك الحمد ولك الشكر. تقبل منا تلاوتنا، تقبل منا سجودنا، تقبل منا قيامنا وصيامنا وسجودنا وجميع عباداتنا وصدقاتنا. اللهم إنا نعوذ بك من عذاب القبر، نعوذ بك من وحشة القبر، نعوذ بك من ظلمات القبر. ثبتنا عند السؤال، ثبتنا عند السؤال. اللهم إنا نعوذ بك من عذاب القبر، نعوذ بك من عذاب النار، نعوذ بك من فتنة المحيا والممات، نعوذ بك من فتنة المسيح الدجال. اللهم ارحمنا ولوالدينا، اللهم ارحمنا ولوالدينا، اللهم ارحمنا ولوالدينا. رب ارحمهما كما ربياني صغيرا، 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 رب ارحمهما كما ربياني صغيرا. اللهم اغفر لأمي، اللهم اغفر أمهاتنا، اللهم اغفر أمهاتنا ولآبائنا، اللهم اغفر وارحم أمهاتنا ولآبائنا ولأساتذتنا ولمشايخنا ولجميع المسلمين والمسلمات. تقبل منا دعاءنا يا مسبب الأسباب، أنت مسبب الأسباب، يا مفتح الأبواب، أنت مفتح الأبواب، يا سامع الأصوات، أنت سامع الأصوات، يا مجيب الدعوات، أنت مجيب الدعوات، يا قاضي الحاجات، أنت تقضي حاجاتنا. اللهم اقض حاجاتنا بكتابك العظيم. اللهم ارفع درجاتنا في الدنيا والآخرة. اللهم ارفع درجاتنا في الدنيا والآخرة. إنا نسألك جنة الفردوس، إنا نسألك جنة الفردوس، إنا نسألك حوض نبيك، إنا نسألك حوض محمد، إنا نسألك حوض محمد، إنا نسألك حوض نبيك. اللهم اسق عبادنا، اللهم اسق عبادك، اللهم اسق عبادك برحمتك يا أرحم الراحمين. نستغفرك اللهم يا ربنا ونتوب إليك. وصلى الله تعالى على نبينا وسيدنا وحبيبنا ومولانا
وشفيعنا محمد وآله وأصحابه وأهل بيته أجمعين. الله أكبر. الله أكبر. اللهم الله أكبر. الله أكبر. بارك الله. اللهم أعوذ بك السلام عليكم ورحمة الله. السلام عليكم ورحمة الله.